بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد. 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 اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وبارك وسلم عليه. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وبارك وسلم عليه. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وسلم عليه. ولا حول ولا قوة إلا بالله. ومولانا محمد وآله وبارك وسلم عليه. وآله وبارك وسلم عليه. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وبارك وسلم عليه. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وبارك وسلم عليه. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وبارك وسلم عليه. اللهم يا خفي اللطف أدركنا بلطفك الخفي. اللهم يا خفي اللطف أدركنا بلطفك الخفي. اللهم يا خفي اللطف أدركنا بلطفك الخفي. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وبارك وسلم عليه. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وبارك وسلم عليه. اللهم يا أخفى اللطف أدركنا بلطفك الأخفى. اللهم يا أخفى اللطف أدركنا بلطفك الأخفى. وسلم عليه. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وبارك وسلم عليه. بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف وليعبدوا رب. بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش. بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش. بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش. عليه.
حسبنا الله